هذا واحد شاب اسمه قاسم، كان كل السنة عايش حياته، نساء حدث ولا حرج، مثل شبابنا الله يحفظهم اليوم. يعتقد الرجل بأنه أصبح رجل إذا جمع له 10-15 بنت مرة. عين الرجل في فهمه وعلمه ومكانته عند الناس. يا هل ترى إذا درت وجهك راح يقولوا بارك الله به، أم الله يهدي هذا شاب صايع ضايع؟ ذلك قيسوه أنتم بينكم وبين الله تعالى. قاسم اللي يميزه لما يأتي 10 أيام محرم يصير قاسم قديس قديس قديس. وين قاسم؟ بالحسينية. وين قاسم يطبخ للزوار؟ وين قاسم مسوي موائد أم البنين؟ وين قاسم يلطم مجلس لطم؟ بسنة من السنوات أهل المنطقة اللي ساكن فيها قاسم اعترضوا على أهل الحسينية، قالوا يا جماعة الخير الله بالخير، قالوا أهلا وسهلا، قالوا هذا قاسم خيي ما يصير، هذا كل السنة حرام بحرام ويجينا بمجالس أبو عبد الله الحسين حتى يجلس معانا، احنا ما نقبل. شوف بعض الناس تظن بأنه الحسينيات صارت بيوتها، هذا بيت الحسين لا يحق لك أن تطرد أحد بتاتا، هذا بيت أبو عبد الله، انت أقمت العزل الحسيني يعني الحسين يستقبل الناس. لكن هذول ماذا فعلوا؟ قالوا إذا أردتنا للكادر، إذا أردتنا أن نحضر في هذه الحسينية قاسم هالسنة ممنوع يدخل على الحسينية. يا جماعة الخير ما يصير نطرد واحد. قالوا هذا آخر كلام عندنا، احنا ولا قاسم. والله قبل محرم بيومين راح الكادر واخذ معاه 3 من المنظمين في الحسينية، طرقوا على باب قاسم. قاسم فتح، سلام عليكم. وعليكم السلام. قاسم عندنا كلام معاك، كلمتين معاك، تفضلوا. قالوا قاسم الناس كلهم قدموا ورقة عريضة طالبين بها انه ممنوع تحضر لمجلس العزاء. قال يا جماعة الخير أنا كل السنة عاصي وما أشعر بأني إنسان إلا بمحرم، وكل سنة أقول إن شاء الله الحسين يهديني هالسنة، لا تحرموني من هاي النعمة لعله الله يهديني ببركة الحسين. قالوا له نتأسف منك ممنوع أن تحضر للحسينية. قاسم قال لا إله إلا الله إنا لله وإنا إليه راجعون، ما بيد حيلة، خلص رفضوا. ليلة 1 محرم زوجته جهزت نفسها، البنين جهزوا أنفسهم، وين رايحين؟ على الحسينية. يلا أبونا ما رايح معانا؟ قال لا أبي أنا عندي كم شغلة إن شاء الله أخلصهم وأتبعكم للحسينية، اسبقوني أنتم روحوا. ما رايد يصير عنده إحراج أمام عائلته. والله راحوا للحسينية، هو راح شغل التلفزيون، خلى على محطة تقرأ مجالس عزاء، وبدأ بجلد نفسه وضرب نفسه، يقول ذق يا قاسم من معاصيك، هكذا فعلت بنفسك يا قاسم، خليت الحسين يطردك من الحسينية، هاي آخرتك يا قاسم. ويلطم على ظهره. أول يوم، ثاني يوم، ثالث يوم محرم يطرق الباب عند قاسم. فتح قاسم عيونه حمراء كالدم من البكاء. شو الكوادر تاركين الحسينية وجايين عند قاسم؟ غريب، ليش مالكم بالحسينية؟ هاي وقت المجلس. قالوا قاسم تعال معانا إلى المجلس، تفضل. لا إله إلا الله، حيرتوني، يعني يوم ما تحضر المجلس يوم أحضر المجلس. قالوا قاسم 3 رأينا البارحة رؤيا، و3 اكتشفنا أنها نفس الرؤيا شفناها 3. قال غريب، وأنا البارحة شفت رؤيا، ما رؤياكم؟ قالوا أنت خبرنا. قال لا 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 أبدا، أنتم ابدأوا. واحد منهم قال أنا شفت الحسين، الثاني قال وأنا أيضا، الثالث قال أنا، قاسم قال وأنا رأيت الحسين. أنتم ماذا رأيتم؟ قالوا أتى لنا الحسين. قال من أنتم حتى تطردوا قاسم من بيتي؟ من وكلكم أولياء أمور على الناس؟ من قال لكم أنه قاسم لن يهتدى؟ من قال لكم أن قاسم مو قريب مني؟ شوف الحسين يتقبل العاصي. لذلك شباب إذا بعد عندنا معاصي اليوم قلوا له نعتذر يا أبا عبد الله. قاسم قال غريب، وأنا شفت الحسين أتاني وقال لي أعتذر منك شخصيا يا قاسم. ولك هذا عاصي، الحسين يعتذر منه. قال أعتذر منك شخصيا عن وقاحة هؤلاء ما عرفوا قيمتي، ما عرفوا شو يعني عارفا بحق الحسين. سامحني قاسم، تقبل اعتذار الحسين؟ قلت له سيدي أبوس إيدك ورجلك، أنت على راسي، أقبل اعتذارك؟
قالوا قاسم لذلك تعال معنا. قال لا رجاء الآن اعذروني، بما أن كلنا شفنا نفس الرؤية أنا عندي أمر لازم أحيي بيني وبين الحسين، رجاء اتركوني. قالوا ما راح تجي معنا؟ قال لا. راحوا بقي 7 أيام في منزله يبكي ويلطم، يبكي ويلطم، يبكي ويلطم، يقول من أنا والحسين يعتذر مني؟ من أنا العاصي الذليل الحقير المسكين المستكين؟ هاي اللي نرددها كل ليلة جمعة، احنا كل ليلة جمعة، بس يا هل ترى تترك أثر في نفوسنا هالكلمات بدعاكم؟ في صباح يوم 10 الناس خارجين للمسيرة، وإذ بصوت بكاء وصريخ من بيت قاسم. أسرعتها الناس وهالرجال وهالنساء، يا جماعة ما الخبر؟ خير هالصراخ من الصبح الباكر. قالوا ادخلوا. دخلوا شافوا قاسم مخلع عصابة مكتوب عليها يا حسين على رأسه وميت، فارق الحياة صباح 10. هذا تاب 7 أيام، الحسين أخذه بالركب الحسيني يوم 10. شباب أنا وإنت بعد عنا تقصير لليوم، لذلك الحسين بعد ما اختارنا شهداء. ما هو ذنبنا؟ أنا لا أدري ليش الشباب راحوا شهداء وأنا وإنت ما رحنا شهداء. يا هل ترى زعلان أبو عبد الله؟ يا هل ترى لنا دور آخر في أثر الثورة الحسينية، النهضة الحسينية؟ يا هل ترى دوري أنا خادم؟ دوركم أنتم تربوا أجيال؟ لا أعرف، كل واحد بينه وبين الحسين. مسلم كان دوره رفع راية الحسين، مسلم كان دوره إحياء كلمة الحسين، مسلم كان نفس الحسين، نفس الحسين، روح الحسين. لذلك كان يقول عنه الإمام الحسين إن روحي التي بين جنبي مسلم.